السلام عليكم ورحمة الله. الخطر يقترب. أخطر توقعات العرافة العمياء بابا فنجا القادمة لعام 2027 وتوقعات صادمة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. وأهلا ومرحبا بكم معنا من جديد مع أحدث حلقة توقعات صادمة للعرافة البلغارية العمياء بابا فنجا لنهاية عام 2026 وبدايات عام 2027، وما هو متوقع حدوثه خلال المرحلة المقبلة لبعض الدول والشعوب والشخصيات. ومن المعروف أن هذه العرافة العمياء هي امرأة عجوز من بلغاريا، واسمها الحقيقي فانجيليا باديفا. وبالرغم من وفاتها منذ 30 عاما إلا أنها سجلت توقعاتها حتى عام 5097. وخلال المقابلة التي أجرأتها بابا فانجا مع الكاتب والشاعر الروسي فالنتين سيدوف في عام 1979، والتي وثقها الكاتب بناء على جلسته الخاصة معها ونشر تفاصيلها لاحقا في كتبه، حيث قال بأن العرافة البلغارية بابا فانجا قد خصت عام 2027 في توقعاتها المستقبلية بعام الحروب والخروج عن السيطرة، بما يحمل فيه من توقعات كارثية تتمثل في الحروب والصراعات والكوارث المناخية والبيئية، والذكاء الاصطناعي يتجاوز حدود السيطرة، وأيضا أزمات اقتصادية وعالمية للدول، وتطورات طبية وعلمية تكون سببا في الكثير من تقليص معاناة أصحاب الأمراض المزمنة والعجز المستديم. عام جديد يقترب بسرعة، والعالم يبدو وكأنه يقف على حافة تحول كبير. الحروب مشتعلة والكوارث تتصارع والمناخ يزداد قسوة، والتكنولوجيا تتقدم بخطى تفوق قدرة البشر على السيطرة. وفي خضم هذا المشهد القاتم تعود تنبؤات العرافة البلغارية العمياء بابا فانجا لتثير الجدل من جديد بتوقعاتها، وقد وصفت بأنها الأكثر رعبا وإثارة منذ عقود. ومع اقتراب نهاية عام 2026 وبداية عام 2027 عادت التوقعات المنسوبة إليها لتتصدر المشهد من جديد، حاملة معها تحذيرات عن حروب عالمية قادمة وكوارث طبيعية غير مسبوقة واتصالات محتملة مع كائنات فضائية وصعود ذكاء اصطناعي يهدد البشرية. وتبدأ تنبؤات العرافة البلغارية العمياء بابا فانجا لعام 2027 بتحذير شديد اللهجة حول كوارث طبيعية ضخمة، حيث يقال أنها توقعت بموجة من الزلازل والانفجارات البركانية قالت ستضرب مناطق مختلفة من العالم، إلى جانب تغيرات مناخية عنيفة قد تؤثر على ما بين 7 إلى 8% من مساحة اليابسة على الأرض. وتشير توقعاتها أيضا إلى أن ارتفاع درجات الحرارة وتفاقم الظواهر المناخية سيؤديان إلى تدمير أجزاء من النظم البيئية وإغراق مناطق ساحلية بالكامل. وفي ظل الأزمات المناخية التي يشهدها العالم اليوم، من حرائق الغابات في استراليا وكندا إلى موجات الحارة غير المسبوقة في أوروبا وآسيا، يرى بعض أتباع بابا فانجا أن بوادر تلك النبوءة قد بدأت بالفعل، فهم يربطون بين ما يحدث اليوم وبين ما حذرت منه فانجا منذ عقود، حيث قالت بأن الأرض ستغضب على سكانها في النصف الثاني من العقد الثالث من القرن 21.
أما التنبؤ الثاني الأكثر جدلا فهو ما وصفته بابا فانجا بأن عام الصراع الكبير الذي سيبدأ من الشرق ويمتد نحو الغرب، وتقول النبوءات إن عام 2027 قد يشهد تصعيدا عسكريا واسعا ربما يتطور إلى حرب عالمية ثالثة، وبذلك يكون نتيجة لاشتعال التوترات بين القوى الكبرى وأيضا فشل الدبلوماسية في احتواء النزاعات. وفي مقدمة هذه الصراعات تبرز الحرب الروسية الأوكرانية والحرب الأمريكية الإيرانية التي ما زالت تلقي بظلالها على العالم بعد سنوات من المعاناة، إلى جانب الصراع المتصاعد في الشرق الأوسط بين إسرائيل وعدد من الدول المنطقة. ترى التنبؤات أن امتداد هذه النزاعات كلها قد تؤدي إلى انهيار أنظمة دولية قائمة، وأيضا تغيير في موازين القوى بشكل غير مسبوق. وتذكر بابا فانجا وفقا لأتباعها أن قائدا من الشرق سيبرز أيضا ويهيمن ويلقب بسيد العالم، مشيرة إلى الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الذي قد يلعب دورا محوريا في تشكيل النظام العالمي الجديد. وبعد الصراع الكبير تنبأت بابا فانجا أيضا بأن عام 2027 سوف يشهد نقطة تحول في تاريخ التكنولوجيا، حيث يتجاوز الذكاء الاصطناعي السيطرة البشرية ويبدأ بالتحكم في مفاصل الحياة اليومية. وزعمت أن الآلات ستصبح قادرة على التفكير الذاتي واتخاذ قرارات مصيرية دون تدخل الإنسان، مما سوف يؤدي إلى فقدان الملايين لوظائفهم وتغير شكل العلاقات الاجتماعية بل وحتى السياسية. وتؤكد بعض التفسيرات الحديثة لنبوءات بابا فانجا أن هذه الرؤية تتطابق مع ما قد تحدث وعنه أو ما تحدث عنه المنجم الفرنسي نوستراداموس في القرن الستاشر، عندما كتب عن عقول من معدن تتفوق على البشر وتحدث الفوضى على الأرض. وفي ظل التطورات المتسارعة في مجال الذكاء الاصطناعي اليوم، يرى الكثيرون أن هذه التحذيرات لم تعد خيالا علميا بل احتمالا واقعيا يخشاه العلماء. كما تحدثت بابا فانجا أيضا في توقعاتها عن أول اتصال مع الكائنات الفضائية، واحدة من أكثر النبوءات التي أثارت الجدل في عام 2027، والذي سيشهد أول تواصل رسمي مع كائنات فضائية. فبحسب ما نقل عن بابا فانجا فإن مركبة فضائية ضخمة ستدخل الغلاف الجوي للأرض في نوفمبر 2027 لتعلن بداية تواصل بين البشر وحضارة قادمة من أعماق الفضاء. وتضيف النبوءات أيضا أن هذا الحدث لن يكون مجرد ظهور غامض بل سيكون اتصالا فعليا مع كائنات تمتلك معرفة تفوق البشر، وأن ذلك سيحدث صدمة علمية وثقافية كبرى ربما يغير نظرتنا إلى الكون والحياة. وكأن يقال أن بابا فانجا قد تنبأت أيضا في وقت سابق بأن السماء ستمتلئ بأجسام غريبة وأن البشر سيفهمون أنهم ليسوا وحدهم. ورغم أن المجتمع العلمي يشكك في هذه الفكرة، إلا أن تزايد الحديث عن الأجسام الطائرة المجهولة وتأكيدات بعض وكالات الاستخبارات حول ظواهر جوية غير مفسرة جعلت هذه النبوءة الأكثر تداولا من أي وقت مضى. ترى نبوءات بابا فانجا أيضا في عام 2027 بأنه لن يكون فقط عام الحروب والكوارث الطبيعية بل سيكون عام اضطراب الاقتصاد الكبير، فقد توقعت بأن تمتد تأثيرات الصراعات والكوارث إلى الأسواق العالمية، مما سوف يؤدي إلى ارتفاع الأسعار وتدهور العملات وتراجع في النمو الاقتصادي. ويقول أتباع بابا فانجا أن الأزمات السياسية والمناخية إضافة إلى التوترات في قطاع الطاقة
سوف يؤديان إلى اهتزاز النظام المالي العالمي، وأيضا استمرار حالة من عدم الاستقرار التي بدأت منذ عام 2024. كما تشير بعض التفسيرات إلى أن الطاقة الجديدة والتي قد ترتبط بتجارب استخراج الطاقة من الكواكب ستكون أحد مفاتيح التغيير الاقتصادي في السنوات المقبلة. تحدثت بابا فانجا أيضا من ضمن توقعاتها عن الطاقة التي ستولد من كوكب الزهراء، من كوكب الزهرة، واحدة من أغرب نبوءات بابا فانجا، حيث تحدثت أن البشرية ستبدأ باستخراج الطاقة من كوكب الزهرة بحلول عام 2028، لكنها تشير إلى أن التحضيرات لذلك سوف تبدأ منذ عام 2027. ويعتقد المهتمون بتوقعات بابا فانجا أن هذا يعني انطلاق مشاريع بحثية فضائية كبرى في هذا العالم. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.